واحد يا اسطى. خد 4. 5 يا اسطى. 6. هو قمر ده ميكروباص. بس انا رايي انك تغيري المصور بتاعك، مبين كل ديفوهاتك. نعم، ديفوهات ايه يا حبيبتي؟ لا دي حاجات بسيطة يا مدام، يعني مثلا الشفه التحتانيه مفلتقه شوية، مناخير مفرشحه كده. ولا المحطة دي اسمها ايه؟ مولتي. ها؟ مولتي. مولتي؟ كم مرة قلت حرف الدال ده نمسك فيه؟ انت حر، هتبقى قلتك. انت يا بنت جاية عشان تنقطيني؟ انت اللي جابك وعايزة ايه؟ One, two, three, hit it! One, two, three, hit it! السيجارة دي شرعي؟ لا عرفي. بلبقى يا بت، نهارك اسود. حضرتك ده دواء، وبعدين الظابط هيجي يوقيه عليه. ليه العز ده كله ياض؟ من تجارة السلاح يا باشا، لسه حالا بايع دبابة عاملة 35,000. اخس اخس عليك. بقول لك ايه يا اسطى، لو حد قال لك توديه القلعة وتاخد 4 جنيه و60 قرش، تقول له ايه؟ والله ما انت نازل. ايه؟ بتيجي تنط معانا في السيارة. درجة الحرارة 91.25. يا بنت انت رغاية ليه؟ انت بتتكلمي كتير ليه؟ انا مش اخلصي. برغي على فكرة، انا مش اخلصي، برغي. احنا هربانين. انا مش محتاجة اني ارغي. يا ست انت أنا كنت عمرك ما رئيسة اتكلمتي أسرة قبل ما العمل في الجامعة. ازغرط ازغرط تحت الكوبري. انت هربانة، نايمين تحت كوبري وفينا قط. يلا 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 انزل انت الاول. صلاة على النبي. يلا ابرد. انا اصلا براده. ثانية واحدة يا احمد، لا ثانية واحدة. استغفر الله العظيم. انا جالي التهاب رئوي. يلا. انا طولي مش هطول، كريم طايل لانه اطول مني. استنى يا احمد، استنى يا جماعة. يلا بقى، يلا خلصونا. اكشن. الحمد لله على السلامة، احنا وصلنا الخرطوم. يا حسن، شريكتك معايا، سلم الأمانة اللي عندك وتعالى خد أمانتك. دي سخنة. اي action. Perfect shot. شكرا. اكشن. Stop stop stop. هات مية ساقعة، هات مية ساقعة، هات مية ساقعة. جايب ايه؟ صينية بطاطس؟ دي من غير لحمة. هتلعب back left. اقف مكانك بضربك بالنار. وخلي بالك من نفسك يا حسن. اطلع ازاي؟ بقول لك اطلعي. اطلعي. مش عارفة اطلع. انا نسيت اقول لك ان انا اصلا اخترت الراجل الصح يا ابو علي.